صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. تنتمنى اللي تيشوف هذا الفيديو يكون بخير وعلى خير وبصحة جيدة. تنشكر المتابعين القدام والجداد والناس اللي التحقوا بهذه القناة. إن شاء الله تكونوا مزيانين، تكونوا غاية، تكونوا ملاح، ربي يحفظكم وينجيكم يا رب. اليوم غادي نحطوا وصفات على علاج المرض اللي تيصيب الجسد بسبب السحر المرشوش أو السحر اللي تيكون مشموم أو السحر الشموع. الناس بعض الأحيان تيكونوا في البيوت ديالهم تينوض صداع بدون سبب، تيكون المشاكل بدون سبب. إذن قادرة ترقي بيتك وقادرة أنك تضيفي لبيتك قرآن كريم وطهري البيت غير بالماء والقراءة والتسبيح فقط. الناس اللي عندهم السحر التمريض أو السحر اللي تسبب لهم المشاكل هو من طاقة شيطانية تدخل على طريق البخور. تتكونوا هانين ما عندكمش مشاكل، ولكن تولي مشاكل بدون سبب. إما بعض الأحيان تيكون حسد شديد. الحسد الشديد تيكون من نفس أمارة بالسوء، نفس حقودة عندها شيطان الحسد. إذن الحسد والسحر هما تيضروا الإنسان بواحد القوة، ولكن احنا ما تنلتجئوش إلى الحاجة اللي فيها شعوذة، ولكن تلتجئوا شي حاجة اللي فيها القرآن الكريم. القرآن كله شفاء وكله دواء. القرآن هو علاج الروح، وفي نفس الوقت القرآن هو تعطيك طاقة إيجابية. إذا ذكرتي الله في الليل أو في النهار تعطيك واحد طاقة رحمانية في الجسد ديالك وفي البيت. إذا لكانت عندي مشاكل في البيت وعندي دخلاتني واحد الطاقة إما ديال الحسد ولا ديال السحر، غادي ندير واحد الوصفة خاصة نداوم عليها واحد المدة حتى إن شاء الله نتخلص من بزاف التوابع. إذا عندي واحد القنينة الماء كل يوم من مورا العشاء غادي نقرا هاد الرقية بآية الكرسي. آية الكرسي اللي حصين رقية شرعية تبطل السحر، تتعطي قبول، تزيد نور على نور، يهدي لنوره من يشاء. القرآن كله شفاء وكله دواء، القرآن كله رحمة وكله مودة. إذن غادي نرقيو نفوسنا بالقرآن الكريم من سورة البقرة. نضيف عليها آية من سورة البقرة، الآية 102، باش أنني نعطي لولادي يشربوا. تشرب الأم، يشرب الأب، رشوا البيت كل يوم على الأقل مدة أسبوع، وغادي تحسي بالفرق. غادي إن شاء الله تحسي بالفرق. إذن أنا بغيت نرقي بيتي، عندي مشاكل، عندي ديون، عندي توقيف الحال في كل الأمور، سببه السحر مرشوش في العتبة أو في مدخل البيت، أو عندي صداع والمشاكل لسبب الحسد، لأن الحسد تينوض الصداع والمشاكل. ولكن بعد الأحيان من تينوض الصداع والمشاكل تيغيب العقل، ما تيبقاش العقل، لأن شيطان الحسد يوسوس وتعمل مشاكل في البيت. إذا غادي ناخد في ثلث الليل أو من مورا العشاء غادي ناخد قنينة ماء ونحلها على نية أنني بغيت نرقي البيت من الطاقة السلبية اللي دخلت، إما من حسد وإما من السحر المشموم أو السحر المرشوش أو السحر التجديد. لأن بعض الأحيان كاينين بعض الناس اللي تيجدوا السحر دائما في الشهور العربية، نهار 13 ونهار 14 ونهار 15 تيجدوا السحر، لأنه السحر البغضاء ميبغيش واحد الانسان يبدا يجدد ليه السحر. ولكن انتبهوا لواحد الحاجه،
كاين بعض الاحيان السحر اللي تيجدد نفسه، السحر اللي تيجدد نفسه بنفسه، هو تيجدد نفسه. اذا انا التجأ الى القرآن فقط. القرآن غادي يفسخ القديم والجديد. التجأ الى الرحيم الكريم الجواد اللي تيرحم كل مسلم. اذا انا ما عنديش شي طاقه من غير طاقه الرحمن الكريم، واللجوء الى الرحيم هو اللي غادي يعطيني طاقتي ويقويني ونتقوى على اي حاجه. لان بعض الاحيان تيكون سبب النساء في الطلاق هو السحر. لان النساء بعض الاحيان تقول لك انا الزوج ديالي تنبغيه ولكن عندي سحر، ما تنحملوش وما تيحملنيش. علاش؟ ان داخله طاقه الحسد والسحر المشموم او السحر التفريق. اذا غادي ناخذ واحد القنينه الماء في ثلث الليل او من موراء العشاء. غنحاول انني غادي نصلي ركعتين من موراء العشاء، وغادي نحاول انني ندير واحد القراءه بصوت مسموع. صوت مسموع. غادي نبدا نقرا. نبدا بالفاتحه 7 مرات، ولكن آية الكرسي 100 مرة. آية الكرسي 100 مرة. غنضيف لها آية 102 من سورة البقرة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس إلى آخر الآية. غنقراها 11 مرة. غنقراها 11 مرة على الماء فقط. غادي هاد القنينة نزيدها في قنينة كبيرة، وغادي نعطي الأبناء يشربوا والزوج ديالي يشرب، وغادي نرش البيت كله. غادي نرش البيت كامل، لان الا رشيتي البيت غادي يذهبوا شياطين الحسد والسحر. اما الاحذيه اللي تيدخلوا من البيت غادي نوليو ان شاء الله نديرو واحد الكاسرون فيها العرعار، 2 معالق ديال العرعار مع 2 معالق ديال الملحه، وغادي نديرها تتبخ على نار مهيله حتى تتبخ مزيان، وغادي نديرها نصفيها، وغادي بدون قراءة، وغادي نصفيها ونديرها في واحد القنينة بخاخ، وغادي نبقى نرش بها الأحذية. إلا كنت شاكة بأنني عندي جار السوء أو عندي شخص معين تيرش ليا العتبة وتيرش مدخل العمارة. إذن الناس اللي تشتكيو من هاد الأسحار، الصداع والمشاكل وعندنا تعب في البيت، يديروا دائما كل صباح الرش الباب والرش البيت والرش، دائما دير بخاخ والرش. اما الناس اللي عندهم الصداع والمشاكل تاهما يديروها، ولكن ما تنساوش تبعوا اسبوع وغادي تحسوا بالفرق، غادي تحسوا بالراحه، غادي تحسوا انكم مرتاحين. غنعاود نجددها دائما نقرا من مورا العشاء بعد ما نصلي ركعتين ونذكر الله وندير واحد الحاجه مزيانه، وهو القران ما كاين ما احسن منه. ونداوم على التسبيح دائما يا شافي يا معافي، او يا ودود، باش ربي يجعل الود بيناتكم، بين الابناء وبين الزوج وبين كل شيء. اذا احبابي ما بقى لي ما نقول لكم. الى عجبكم الفيديو خليوا لي لايك، دعموا القناه، فعلوا الجرس، ابونا، وبحول الله وقوته. والسلام عليكم.